وين تاكل البرجر في الجزائر العاصمة بنين وما يفوتش 30,000. السلام عليكم خوتي، مازلنا معكم في هاد la série اللي ربي بارك راكم متفاعلين معاها، ما شاء الله يعطيكم الصحه. راهي مخصوصة sponsor برك. بعد ما شفنا جلول Brothers تشيكي، اليوم رانا في Chevalier عند Twins اللي بزاف ناس طاقاتو في les commentaires. درنا la commande، لحقت البضاعه، ودوكا نعطوكم راينا. بنين نقولوا بنين يا جماعه، ناقص قال ناقص. دوكا نشوفو البرجر هذا واش فيه. مع الاول داخل فيه شوية frites، فيه salade، viande hachée، normal. دوك ندوقو نقولك. بسم الله. بنين، la viande hachée تاعو طايب bien وفيه viande hachée بزاف، يعني هذا عجبني، بنين نعم. هذا هو رخيص كامل. لا يبقى راي شخصي، ماشي كما كنت نستنى فيه. كنت نستنى فيه بالك كثر، شغل عنده la touche تاعو بالك في la sauce، بالك في الخبز كذا. صبت كلش normal، ما en plus بان شوية ناشف، شغل ماشي عرفت لي بهرتني. ولا كي نكومباري هذا تاع تشيكي الحلقة اللي فاتت 19,000، تشيكي خير، تشيكي خير، ويبقى راينا على كل حال. راينا كل واحد. هذا ماشي classement ولا هذا راينا انا وماجد. كلاسيو في الناس، رانا ندوقو ونعطو راينا، هذا ما donc بان لي ناشف، ما عندوش عرفت شغل spécial تاعو. تشيكي نكلاسيه خير منه. السلام عليكم.